فيا بيدي وكاع من دخلوا جوارين وكاع دخل جارنا هذا باش يسلكني، قلع لي قشي قدامه. حتى اخوك يضربك؟ داك النهار الحالة كنت مريضه مع الحشيه، مرضت، قعدت نبكي ونتوغ ونهدر هكا على ولادي وكاع. جا قال لهم باللي هي ما راهيش مريضه، راهي تلعب فيها وراهي تشرب كاشيات وراهي، وانا نعرف هادو الناس اللي يديروا كيما هكا، يشربوا كاشيات وكيدوروا عليها تلعبها باللي مريضه، تدخلها لنا رقيه. مع العلم كان عندي زعما شهود رقات، هو كان بروحه يرفدني ويديني للراقي. قعد يضرب فيا في الدار. دخل الوالدة قعدت تسلك فيا. ما نجمتش وحدها، معيات معيات ما نجمتش، قعدت انايا نبكي وكاع. جات جارتنا كبيرة يحشموا منها باش تسلكني، بلع عليها الباب وقعد يضرب فيا مين ما قعدت. اوصفي لي الضرب، كيفاش يضرب؟ باش بيده؟ بيديه، هو بيديه في الدار قاعد يضرب فيا بيديه وكاع. من دخلوا جوارين وكاع دخل جارنا هذا باش يسلكني، قلع لي قشي قدامه. جارنا هذاك حشم وخرج راح. كيفاش؟ قلع لي قشي قدامه، عراني كاع قدام هذا جارنا كي دخل باش يسلك. خوك هذا؟ هذا خويا. جات مرت خويا لبست لي قشي وكاع، مين شاف صاي الجوارين دخلوا كاع خرجني، داني ركبني في اللوطو، ولا يقول لهم مدمنه راهي دير كيما هكا.